اصدقائي، تحياتي. صراحة وانا كنتصنت الخطاب الملكي الاخير بقى فيا الحال وشداتني الفقصة بزاف. من اختصاصات واسعة لمجالس الجهات والجماعات المحلية، وحتى تكون الأمور مفهومة عند عموم المواطنين، فقد ارتأينا أن نوضح لهم مهام كل مؤسسة. نتوما ماشي مغاربة نتوما؟ ما كيبقاش فيكم الحال؟ ما عندكمش النفس؟ علاش ما تصوتوش؟ علاش ما تهزوش ورقة وتمشيو تنتخبوا بحالكم بحال الناس العالميين الديمقراطيين المتقدمين؟ علاش لا؟ على ضمان تنفيذ القوانين وعلى وتا انا هادشي اللي درت، زيت la carte ديالي ومشيت كنقلب على الحزب اللي كيناسبني. وانا زعما ما عنديش شي مطالب كبيرة ولا شي حاجه، لا لا. بالنسبة للتعليم و الصحة وداكشي عارفينه، 60 عام هادي وما تبدلش. انا كنطلب حاجة وحده، حاجة وحده اللي باغي، المغرب يكون كامل، يكون كامل، ما ناقصه حتى حاجه. فدعوة الله، كيفاش غادي نمشي ننتخب وانا في بلادي مازال جوج مدينات محتلين وما كاينش شي حزب قال عليهم شي حاجه؟ سبتة ومليلية، كي غنديرو فيها؟ اولا جزر الخالدات، تبارك الله، واحد الجزر خلابة تشتهى غير تمشي تلاح شي plongeoir فيها اولا حاجة اخرى ثاني، حاجة اخرى. جلالة الملك، سيادتكم عزيز عليك ال jet-ski، زعما جزر الخالدات ما كيعجبوكش؟ اولا بغيتيهم يشدوك كيف شدوك في سبتة تما صحابك غير حراك؟ دابا دعوة الله، بلادك وشدوك، خايبة التعاويذ هادي، خايبة التعاويذ. Últimamente se utilizan para introducir inmigrantes en territorio español. Los agentes piden a los ocupantes de las embarcaciones que se identifiquen y es entonces cuando llega la sorpresa. Uno de ellos, con gorro y gafas de sol, les dice: "¿Es que no saben quién soy?". Y enseguida se dan cuenta de que se trata del rey de Marruecos. تندوف، المغاربة اللي مازال داير عليهم السلك، الصحراء مالها ماشي داخله في انتخابات تاهي؟ على هادوك ماشي مغاربه؟ واهم حاجة اللي ضراني في قلبي، يعني كيفاش ترضاو نتوما يا المسؤولين والناس الكبار، ملي ندخل انا نطابي المغرب في جوجل يخرج ليا مقسوم على جوج؟ ما حشمتوش؟ ما تقدروش تهضروا تقولوا شي حاجة على الخريطة المغرب زعما؟ Presque 6 milliards de tonnes de réserves en phosphate. اوكي الخوت، داكشي اللي قلت في الاول ديروني بحال اللي ما قلت والو. هادشي علاش انا ما مصوتش حتى لقى شي حزب ضرباتو النفس على المغرب وعلى الوحدة الترابيه، ما مصوتش.